أحمد نعس كتير، راح ينام. نام أحمد على مخدته اللي كتير بيحبها وبيرتاح عليها. كلبه نيمه عنده على التخت عشانه كتير بحبه. أحمد يمكن مشوب شوي، مطلع إيده من تحت الحرام. أحمد طفى الضو عشان يعرف ينام على ضو القمر. خلال هاي الفترة هذا الضفدع الأزعر الصغير صار بده يهرب من مضربان الأزاز اللي حطه فيه أحمد. أحمد عم يحلم بكرة شو بده يصير للضفدع اللي بيحبه، شو بده يعمل له. أحمد شرح الشبشب وطلع التخت ونام عم يحلم أحلام سعيدة.